السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم احبابي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة كده جايبه لكم وصفة جميلة جدا ومجربة، يعني عايزة اقول لكم نتائجها رهيبة. بالنسبة بقى للكحة ومشاكل يعني الجهاز التنفسي اللي عندنا، طبعا اطفال كلنا واحنا ذات نفسنا الكبار، الجو ده بجد يعني ربنا يعني رحيم بينا، الحمد لله على كل شيء. بس جايبه لكم وصفة جميلة قوي للكحة وللاطفال اللي ما بيناموش طول الليل من الكحة. الوصفة دي هتهدي معاهم جدا، وكمان ان شاء الله هتزيل السعال تماما وكل التهابات في الجهاز التنفسي وكده، ان شاء الله هتزيلها تماما. بس لو لسه ما اشتركتيش في القناة، اشتركي في قناتي ولايك جميل كده للفيديو وفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد. وبشكر جدا قوي يعني المتابعين اللي اشتركوا في القناة، يعني ودعموني وكده، وان شاء الله تستفادوا من القناة. واهم حاجه لو لسه ما اشتركتيش في القناه بقى اشتركي في القناه وخشي كده خدي لك لفه، ان شاء الله القناه تعجبك وكده الفيديوهات اللي فيها. ولايك كده جميل منك للفيديو. معايا اول حاجه بقى هنا بصل. البصل يا بنات عايزه اقول لكم كانوا زمان بيستخدموه لامراض الجهاز التنفسي. بص بقى بيهدي من التهابات الشعب الهوائيه، وليه فوائد كتير جميلة قوي وكده. هنجيب بصلاية، ويستحسن ان هي تكون بصلاية بلدي حمرا. لو مش متوفر عندك بصلاية حمرا يبقى عادي بصل ابيض. خلاص، بيقضي تماما على السعال الديكي. يعني عندك اطفال مثلا بيكحوا كحة زي صوت الديك دي، الوصفة دي ان شاء الله باذن الله هتمحي السعال الديكي ده تماما. خلاص، وكل مشاكل الجهاز التنفسي زي ما قلت لكم قبل كده، والربو والتهابات الرئه والصداع ماشي. وكمان الوصفه دي يا بنات بتطرد البلغم، بتنظف الشعب الهوائيه جدا، وبتخلي الجهاز التنفسي عندك كده الطفل او الكبار بيقدروا يتنفسوا الحمد لله. يعني بتنظف كل الشعب الهوائيه دي. بشرنا البصله بتاعتنا بالمبشره كده بالناحيه الضيقه، وهنجيب مصفى كده ونصفي كل المية بتاعتها. خلاص، لو مش متوفر عندك البصل البلدي الاحمر عادي بصل ابيض، بس هي الوصفة اساسها بصل احمر بيبقى فعال اكتر. خلاص، بنصفيها تماما كده بنحس ان احنا ننزل كل المية اللي فيها، الفوائد اللي فيها كلها اهو. نزلنا كل المية اللي فيها. تاني مكون عليها، هي الوصفة دي عبارة عن مكونين لكن بفضل الله نتائجها رهيبة جدا. بصوا، اخدنا المية كده اللي احنا اخدناها من البصلاية. اهم حاجة اشتركي في القناة بقى، دوسي كده كلمة اشتراك تحت، اشتركي في القناة. بصوا، تاني مكون ليها العسل النحل. خلاص، العسل الطبيعي ده فوائده برضو رهيبة جدا. بصوا بقى، يعني مضاد للميكروبات اللي في الجهاز التنفسي، تمام. بيقضي على اي ميكروب كده داخل في الحلقة عندنا او في يعني عامل لنا التهابات، ده بيقضي تماما على الميكروب ده، بيموته خالص. خلاص، له تأثير كمان على منع الكحة نهائيا، وبيقضي على البلغم، وبيهدي من التهابات الحلق. يعني الحلق بتاعنا، الناس اللي دايما الحلق عندها ملتهب وعندها لوز وكده، العسل ده فوائده رهيبة جدا ان هو بيقضي تماما على الالتهابات دي. هناخد معلقه كده على ميه البصله بتاعتنا اللي احنا عملناها، وهندوبه كويس. نفضل نقلب فيها يا بنات بتاع دقيقتين 3، بحيث ان معلقه العسل تختلط تماما بماء البصل اهو. بصوا، وبعد كده هنسيب الوصفة دي، احنا مثلا هنعملها من بالليل وهنغطيها ونسيبها في التلاجة لحد الصبح، وبإذن الله هتشربوها كل يوم الصبح معلقة على الريق. وللكبار معلقتين، بالنسبة للأطفال معلقة والكبار معلقتين. ويا رب الوصفة تكون عجبتكم وإن شاء الله تقضي على الكحة تماما.